دام مسلفة الإمارات في ديك والله ما ننقل يا أبو خالد الهم، ما دام مستقبل الإمارات في ديك والله ما ننقل يا أبو خالد الهم. دايم مع نفسك يبين تحديك، تخطط المستقبل الدار ترسم، دايم تحاتي أمن شعبك وراضيك وللسلم في كل الدول، أنت تدعم لدى السلام، تكون دايم مساعيك، ودك يسود العالم الخير ويعم الشعب كله صادق العهد، يعطيك على الولا تحت الأمر دوم يقسم. شعبك يا أبو خالد يزيد الثقة فيك، شعبك يا أبو خالد يزيد الثقة فيك، لأنك حريص الأمن شعبك وتهتم. والله كل ما مر يا شيخ طاريك ندعو لك أنك في رخاء وخير. نعم.